شيء nomenclature. nomenclature قصدنا بها التسمية، شلون أني أسمي الإنزيم. each enzyme is assigned two names. كل إنزيم أدى اسمين. the first is its short recommend name convenient for every use. يعني everyday use، يعني أكو إلى اسمين. الاسم الأول نسميه recommend name، يعني الاسم المستحسن، خلونا نقول الاسم السهل، الاسم اللي احنا نحب يعني دائما نستخدمه، يكون سهل لطيف يعني، فهذا ال recommend name. اكو اسم ثاني the second is the more complete systematic name. ال systematic name which is used when an enzyme must be identified without ambiguity. ambiguity قصد بها بدون غموض، يعني مثلا انه اني اقول انزيم البيبسين. الان انزيم البيبسين يعني لانه احنا نعرفه، فنعرف انه هو اللي يقوم بهضم البروتين بالمعدة، اوكي، بالستامك. بس انه اذا احنا ما نعرفه من خلال اسمه بيبسين، يعني احنا ما نعرف اكو يعني واحد قال لنا اكو انزيم اسمه البيبسين، ما راح نستنتج ولا راح يوصل يعني تفكيرنا ان هذا الانزيم يقوم بهضم البروتين بداخل المعدة. ولكن اكو مثلا انه يكون الانزيمات معينة، مثلا جلايكوجين سينثيز، او مثلا يكون طريقة سيستماتيك بطريقة معينة انه توضح لي الفانكشن وكل شيء، توضح لي يعني فد ملخص باسم يمكن يكون من يعني من كلمتين ثلاثة، يعني توضح لي ملخص هذا الانزيم شو يسوي بهذا المعنى. فهذا السيستماتيك. ولكن احنا السيستماتيك ما نستخدمه بكمية، يعني ما نفضل استخدامه لانه هو معقد. راح نشوف شلون. الريكومند نيم، ناخذ اول شيء ريكومند وبعدين راح نروح على السيستماتيك. recommend name most commonly use enzymes. خلينا نستخدم الليزر بوينتر. most commonly used enzyme names have the suffix قصد بها النهاية الأيز ASE. فنشوف ان synthase synthetase phosphorylase lyase hydrolase إلى آخره، كلها أيز. attached to the substrate of their action. For example, glucosidase, glucosidic enzyme أو glucosidic bond أو glucose أو glucosidic. فهذا الجلوكوسيديك أو جلوكوسايد نضيف له فقط ASE فيتحول إلى انزيم، يعني الانزيم هنا مستوحى من اسم السبستريت. فمثلا أقول جلوكوكاينيز، جلوكو مستوحى من جلوكوز، كاينيز قصد بها أنه بطريقة معينة أنه يضيف على هذا الانزيم، يعني يفعله، فنسميه الجلوكوكاينيز أو الهكزوكاينيز بهذا المعنى بهاي الطريقة. فالASE تضاف على السبستريت نفسه، فيصير الانزيم قاعد يوضح الفكرة أكثر، قاعد يوضح طريقة عمله وأهمية عمله. هذا recommend name. بالسيستماتيك راح نشوف انه اكو بعد further information، اكو بعد يعني information اكثر عن هذا الانزيم نفسه من مجرد الاسم. طيب or to a description of the action performed. مثلا for example lactate dehydrogenase. لاكتيت نعرفه كل احنا اللاكتيك اسيد او اللاكتيت. ديهايدروجينيز يعني راح يسوي ديهايدريشن او ديهايدروجين يعني راح يزيل من عند الهيدروجين، مو ديهايدريشن يكون يعني ازالة الماء. يعني راح يزيل من عنده، المهم انه راح يزيل من عنده الاتش، اوكي، راح يحوله الى بايروفيت بهذا المعنى، او العكس انه يحول البايروفيت الى لاكتيت، يعني هذا الانزيم يشتغل تو باثواي. فبهاي الطريقة انه انا اضيف فقط AS على اسم الانزيم، على اسم السبستريت نفسه. Some enzyme retain their original trivial names which give no hint
of the associated enzymatic reaction, for example tyrosine or pepsin. مثل ما قلت البيبسين، انه البيبسين يعني اكو احنا بالريكومند نيم عندنا حالتين، يا اما حالة انه اني استخدم السبستريت نفسه واضيف له AS، فاكون اني اخذت اسم الانزيم من اسم السبستريت اللي يشتغل عليه، مثل الجلوكوز هيكزوكاينيز، مثلا ال ATP synthesis ال ATP وأنا قاعد أسوي له synthesis، فأقول هذا الإنزيم اسمه ATP synthase. بهذا المعنى إنه فقط أضيف ASE فتعطي إنه indication إنه هذا شنو وظيفته، بس إنه من خلال السبستريت أذكر اسم السبستريت. هاي حالة بالريكومند نيم. الحالة الثانية إنه إحنا معتادين على مثلا إنزيم البيبسين. انزيم البيبسين اسمه بيبسين، فاحنا اعتادينا على انه سميناه بيبسين، مع انه وظيفته هي على البروتين، هي وظيفته بروتوليتيك، هو عبارة عن بروتوليتيك انزيم يقوم بتحليل البروتين، فنسميه بروتوليتيك انزيم، ولكن احنا اعتادينا انه يكون اسمه البيبسين، فنقدر نقول انه اسم شائع صار له، فخلاص احتفظنا باسم الشائع. هذا الريكومند نيم. اما السيستماتيك نيم فالأمور مختلفة عنده. In the systematic name in the systemic naming system, enzymes are divided into 6 major classes, each with numerous subgroups. يعني احنا راح نقسم الانزيم كلهن، كل الانزيم اللي احنا نعرفهن بالوجود راح نقسمهن الى 6 عوائل، 5 families 6 عوائل من الانزيمات، 6 عشائر. هذين ال6 عشائر هسه بعد شوية راح نشوف بالضبط شنو، ولكن الآن فقط انه ناخذ فكرة انه احنا راح نقسمهن الى 6 عوائل، 6 عشائر 6 عوائل ما ادري، المهم طبعا كل عائلة راح تقسم، او كل عشيرة راح تقسم، خلينا نقول انه راح نقسمها الى 6 عشائر، وكل عشيرة راح تقسم الى عوائل بهذا المعنى. فانه هذا السيستماتيك نيم for a given enzyme. يعني هسه قاعد يصف لي انه السيستماتيك نيم شلون راح، يعني شنو سيستماتيك نيم. for a given enzyme the suffix ASE راح نحتفظ بنفس الريكومند، ولكن راح يكون اكو شغله مختلفه is attached to a fairly complete description of the chemical reaction catalyzed, including the names of all the substrates. For example lactate. يعني أنا عندي حتى نرجع إلى اللاكتيت ديهيدروجينيز، هذا الإنزيم اللاكتيت ديهيدروجينيز طبعا بالميتابولزم، هذا تحولنا إلى الميتابولزم. خلينا نشوف بلكي هنا موجود الرياكشن، والمفروض هنا هذا ويا اللاكتيت ديهيدروجينيز، هذا اللاكتيت، وهذا راح نحوله احنا راح نستخدم ال NAD+. فايش راح يعتبر الانزيم؟ طبعا راح يشتغل على هذا وعلى هذا اثنيناتهن، طبعا هذا كله هاي مدموجه وياه، هاي COO مدموجه وياه، فهذا هذني السبستريت اثنيناتهن. احنا كنا بالريكومند نيم نقول لاكتيت ديهيدروجينيز، انه راح يحول لي اللاكتيت الى بايروفيت او العكس، البايروفيت الى لاكتيت، فنسميه لاكتيت ديهيدروجينيز. اما هنا بالسيستماتيك نيم لا، يقول انا راح ال NAD+ واللاكتيت نفسه هو عبارة عن شنو؟ عبارة عن سبستريت لهذا الانزيم، فاقول عليه اللاكتيت واخلي هاي النقطتين واقول ال NAD، وهذا يعتبر اوكسيدو ريدكتيز. ليش اوكسيدو ريدكتيز؟ لان هو ديهيدروجينيز، معناته انه راح يسوي له اختزال، وبالعكس راح يسوي له اوكسيديشن، يعني اوكسيديشن وريدكشن اثنيناتهم، يسوي اوكسيديشن وريدكشن، لانه يشتغل على تو باثواي، يعني تو دايركشن، both direction، يعني اما باتجاه الامامي او الخلفي، فاثنيناتهم بهاي الطريقه. فلهذا السبب انا لازم اذكر التو سبستريت، يعني هاي شلون نريد نقول انه الطريقه اللي اسمي بها الانزيم على حسب السيستماتيك نيم. اذكر تو سبستريت يعني البروتكت الرياكتنت بهاي المعنى، واذكر انه هو من يا عائله، هو اوكسيدو ريدكتيز بهاي الطريقه. طيب whereas the recommended name of this enzyme is lactate dehydrogenase.
مثل ما قلت لاكتيت ديهيدروجينيز، ولكن اسمه السيستماتيك نيم مالته هو لاكتيت NAD اوكسيدورداكتيز. الاسم الريكومند هو لاكتيت ديهيدروجينيز. بهاي الطريقة اعتقد جدا واضح يعني، واساسا شرحته هواية. Each enzyme is also assigned as a classification number. The systematic names are unambiguous and informative, but are frequently to comparison to be of general use. يعني احنا السيستماتيك نيم يعني واضح، ما يعني لو نلاحظ انه هنا مثلا اللاكتيت ديهيدروجينيز، اوكي ديهيدروجينيز معناته انه احنا راح نزيل من عند الاتش، راح نسوي له ريدكشن، هاي اللي افهم من عندها. او هو بانه تو باثواي فممكن نسوي له ايضا يعني مو بس ريدكشن، نسوي له اوكسيديشن. هنا يعني اللي قاعد يوضحها بهاي الفقرة. بينما بالسيستماتيك نيم لا، قاعد يوضح لي انه اللاكتيت واكو NAD واكو كل هاي الامور موجودة، وهو عبارة عن اوكسيدورداكتيز، يعني هو يشتغل بتو باثواي، فقاعد يوضح لي تفاصيل اكثر عن الانزيم نفسه. بينما الريكومند نيم قاعد يقول لي فقط لاكتيت ديهيدروجينيز، ما قاعد يوضح لي. يعني أنا ما أقدر أفهم من اللاكتيت ديهيدروجينيز الأمور نفسها اللي أفهمها من السيستماتيك نيم في حالة لو أنا هذا الإنزيم ما أعرفه. ولكن طالما أنا أعرف أن اللاكتيت ديهيدروجينيز شنو شغله، فهذا بالنسبة لي واضح. ولكن لو ما أعرفه، ما سامع بهذا الإنزيم قبل، راح يكون السيستماتيك نيم يعطيني معلومات أكثر ويفهمني أكثر عن وظيفة هذا الإنزيم. هنا هسه classification of enzymes. طبعا هو نفس يعني هاي الطويلة اللي كانت اللي بيها 6، اللي هو 6 families او العشائر الستة. هسه رح نفهم شنو بالضبط ذني العشائر الستة. عندي اوكسيدورداكتيز مثل ما قلت انه هو تفاعلي اللي يقوم بتفاعلات الاكسدة والاختزال، الاكسيديشن ريدكشن رياكشن، كاتالايز اوكسيديشن ريدكشن رياكشن، مثل اللاكتيت ديهيدروجينيز او لاكتيت نقطتين NAD اوكسيدوريدكتيز. يعني الاسم السيستماتيك والاسم الريكومند. طبعا احنا رح نعتمد الريكومند، ما رح نعتمد السيستماتيك. واساسا احنا يعني ما نهتم باسم، يعني ما نهتم انه شلون تم طريقة تسمية الانزيم. يعني اساسا انه هاي هيك نوع من المحاضرة انه فقط نفهم، يعني فقط نفهم ناخذ فكرة. اما انه انا احفظ شلون اسمي الانزيم وشلون يتم الموضوع، لا، فقط افهم الفكرة. ذول البايوكيمست يعني المختصين بالبايوكيمستري هم اللي راح يهتمون بهاي الامور. انا شخصيا ما تهمني، ولكن يهمني اخذ فكرة فقط. هسه اخذ فكرة ومو مهم حتى لو انساها، المهم انه تبقى يعني شلون نقول ضباب من هاي الفكرة براسي. فالترانسفيريز انه يقوم بعملية تحويل. يعني مثلا ان السيرين يتحول الى جلايسين، هذا يتم بانزيم اسمه ترانسفيريز. شنو اللي يسوي الترانسفيريز؟ راح ينقل هاي من هنا، يعني هاي المولكيول سوري البوند راح ينقلها يخليها بمكان ثاني، راح يشيل هذا منه يخلينا وهكذا. المهم راح يحوله الى جلايسين. سيرين راح يحوله الى جلايسين، فهذا نسميه ترانسفيريز، يحول من مولكيول الى مولكيول، من شكل الى شكل. طيب ويحتاج هنا قاعد نشوف انه قاعد يزيل ماء. اذا اريد ارجع اخليه لازم اعطيه ماء بهذا المعنى. الهيدروليز انزيمز انه تقوم بعملية تحويل catalyze cleavage of bond. هنا خلينا نقراها افضل. catalyze transfer of C و N و P containing groups such as، يعني اللي تحتوي C واللي تحتوي N واللي تحتوي P، البي الفوسفور طبعا والنيتروجين والكربون، ذني راح يقوم بتحويلهن. هذا نسميه ترانسفيريز مثل ما قلت السيرين الى جلايسين. اما هنا عندي الهيدروليزز الانزيم اللي تقوم بعملية تحلل الماء، تسوي تحلل مائي. catalyze cleavage of bonds by addition of water
such as هنا عندنا اليوريا راح تحولها إلى أمونيا وكربون دايوكسيد. تضيف لها ماء، الماء راح يكسر هاي الأواصر. طبعا الماء واليوريا هن اثنيناتن السبستريت لإنزيم معين، نعتبر هذا الإنزيم اللي هو الهيدروليز. اوكي، فراح يحول اياها الى، طبعا اليوريز هو اسمه، اليوريز هو عبارة عن هيدروليز انزيم، راح يحول اياها الى كربون دايوكسيد وامونيا بهذا المعنى. فهذا نسميه الهيدروليز، يعني راح يقوم بكسر اواصر باستخدام الماء، بالاستعانة بالماء. لانه راح نشوف اللايز كاتالايز كليفج اوف سي، يعني هاي الاواصر اللي تكون ما بين ذرات الكربون، ذرة كربون راح يكسرها، ما بين ذرة كربون وذرة يعني شو اسمه كبريت سولفر and certain CN، يعني certain bonds تكون ما بين الكربون والنيتروجين such as هذا البيروفيت ديهيدروجينيز اللي هو يعتبر كلايز، راح يحولها الى اسيتالديهايد المهم، فراح يحولها بهذه الطريقة، فهذا يعتبر الى لايز. هنا اللايز ما استخدم الووتر، على الرغم من انه اثنيناتن كليفج، اثنيناتن كاتالايز كليفج، وهذا ايضا كاتالايز كليفج، ولكن هنا استخدم الووتر، هنا ما استخدم الووتر بهاي المعنى كليفج without using the water. طيب isomerase catalyze racemization، يعني ريس هو عبارة ريس يعني نوع أو عرق، ريسومايزيشن يعني راح يسوي له ريسومايز، راح يعطي عرق ثاني له. catalyze of racemization of optical or geometric isomers such as. عندنا المثل مالونال كوانزيم A راح يحوله إلى السكسينال كوانزيم A، راح يسوي له confirmation يعني بالايزومر او سوري الستيريو ايزومر، يعني راح يحولها الى الستيريو ايزومر مالته، يعني الكونفورميشن مالته الجيومتريك كونفورميشن او الاوبتيكال كونفورميشن، يعني ما راح يغير يعني ارتباطات معينة راح يغيرها، تختلف عن الارتباطات اللي راح يغيرها الترانسفيريز، اكو فرق ما بيناتهم. هنا هذا راح يحوله يعني من ناحية فراغية، من ناحية اوبتيكال، من ناحية جيومتريك. اما هنا فهذا راح يتغير، راح يكسر اواصر ويضيف اواصر بطريقة معينة، فهذا الترانسفيريز وهذا الايزوميريز يختلفن، طبعا اكيد يختلفن بطرق معينة، احنا ما يهمنا انه ندخل كلش ديب بيهن، اللي يهمنا فقط انه نفهم انه انا عندي 6 عوائل اللي هي oxidorreductase، transferase، hydrolase، lyase، isomerase، واخيرا الligase catalyze formation of bonds between carbon and OSN oxygen sulfur nitrogen coupled by hydrolysis of highly energy phosphates such as. راح يحول البيروفيت الى oxaloacetate. هذا يتم عن طريق اللايجيز، يعني لايجيز طبعا هنا راح يسوي لك كاربوكسيليشن. ايضا اسم هذا الانزيم، الاسم الريكومند مالته بايروفيت كاربوكسيليز، اللي راح يحول لي البيروفيت الى اوكزالو اسيتيت. طبعا هذا يعني ماخذي احنا بالميتابولزم، ونعرف انه شنو الفائده من عنده هذا التفاعل، ولكن انا اللي يهمني انه انا راح اسوي له كاربوكسيليشن للبيروفيت، احوله الى اوكزالو اسيتيت. الانزيم اللي يقوم به اللي هو البيروفيت كاربوكسيليز. هذا البيروفيت كاربوكسيليز يعتبر لايجيز يعني يربط، راح يضيف لي الكربون دايوكسيد على البيروفيت حتى يحول الى اوكزالو اسيتيت، راح يربطهم مع بعض الكربون دايوكسيد والبيروفيت بهذه الطريقة. لهنا أنا أعتقد أنه واضح فكرة classification of enzymes. فإحنا لحد الآن اللي سوينا من بداية ما بلشت بهالمحاضرة لحد الآن أنه فهمنا شنو هو الإنزيم بالضبط ووين موجودة وش استفاد من عنده. بنفس الوقت فهمت أنه الإنزيم أنا حتى أسميه عندي two
يعني to system حتى اسمي الانزيم. اول شيء recommend name، طريقتين حتى اسمي الانزيم. recommend name اللي هو راح استخدمه انا، راح اعتمده. لو نلاحظ انه اساسا كل ذني هسه هذا هنا قاعد، هذا على الرغم انه قاعد يحكي عن systematic naming، ولكن هو بالنهاية قاعد ياخذ الاسم recommend، لانه انا الاسم recommend اسهل علي بالنطق، اسهل علي بالتعامل، وبنفس الوقت انا هيك شيء راح احفظ الانزيم، راح احفظ الطريقة اللي يشتغل بيها. فاوكي هو systematic name قاعد يعطيني فكرة عن عمل الانزيم اكثر من recommend name، ولكن انا هيك راح احفظه يعني. فما راح يهمني انه عقد شلون كم سبستريت عنده، الارقام مال السبستريت وكذا التعقيدات ما يهمني، البايوكيمست يهتمون بهاي الامور. فاخذت الريكومند نيم والسيستماتيك نيم، هذا كل اللي سويته، وقسمت الانزيمز حسب السيستماتيك نيمينج الى 6 فاميليز، كل فاميلي لها سب جروب، 6 جروب، كل جروب لها سب جروب بهذا المعنى. فهاي كل الفكرة لحد الآن اللي سوينا. أما اللي راح نشتغل عليه طبعا السيستماتيك نيم، أكو عندي potentially confusing enzyme nomenclature. عندنا أكو enzymes معينين راح نفهم إنه ذني مربكات ما ينتمن إلى ذني الجروبس الموجودات السكس، أو هن ينتمن ولكن بطريقة معينة. احنا يعني راح نكون confusing انه وين نرتبهن، وين موجودات. فاللي يعني اللي يريدنا الريفرنس، يريدنا المصدر انه نفهمه، انه السينثيتيز راح يستخدم requires ATP. اكو نيومونيك قصدي بيه انه فالطريقة هيك نحفظها حتى تسهل علينا، فالطريقة تسهل علينا الحفظ، اللي هي سينثيتيز هنا التي. هسه اكثر حرف هنا شائع بالاي تي بي هو التي، اي تي بي هو التي. فاذا كان سينثيتيز يعني يستخدم اي تي بي، يحتاج الاي تي بي حتى يسوي سينثيسيس. اوكي. اما السينثيسيس يعني يصنع فد مولكيول، يصنع فد ماكرو مولكيول، او يصنع فد شيء معين. من اقول سينثيتيز يعني احتاج الاي تي بي، يعني انا قاعد استهلك اي تي بي. اوكي. فالتي هنا كنيومونيك، من اقول تي يعني احتاج الاي تي بي. طيب اما سينثيز ما قلت تي، فما احتاج الاي تي بي. هاي كنيومونيك حتى نتذكرها. مثال على السينثيز، مثلا الكولاجين سينثيز، مثل عندنا الاي تي بي سينثيز يصنع لي اي تي بي، اكيد هو ما راح يستهلك اي تي بي، ذا اني اساسا اقدر يصنع لي اي تي بي بهذا المعنى. طيب الفوسفاتيز uses water to remove a phosphoryl group، يعني يزيل لي فوسفورال جروب، يعني جروب يكون بها الفوسفات، موجود الفوسفور بها، عنصر الفوسفات، عنصر الفوسفور. فهذا الفوسفاتيز راح يستخدم الماء حتى يزيل الفوسفور جروب. اما الفوسفوريليز uses PI to break a bond and generate a phosphorylated product. فوسفوريليز راح يسوي فوسفوريليشن. اوكي. فوسفوريليز راح يسوي لي فوسفوريليشن، وراح نفهم يعني بالميتابولزم المفروض انه فهمنا الفوسفوريليشن شنو معناتها. اوكي. انه هي اضافه الفوسفور او ازاله الفوسفور بطريقه معينه بحيث يسوي الفوسفوريليشن، يسوي له اكتيفيشن او دي اكتيفيشن. اوكي. هاي فاهميها من الميتابولزم. طيب عندنا هسه الديهيدروجينيز انه راح يستخدم طبعا كعامل مساعد كوانزيم NAD+ والFAD as electron acceptor in redox reaction. الديهيدروجينيز قبل شوي شفنا انه اللاكتيت ديهيدروجينيز او بايروفيت ديهيدروجينيز ايضا يحول الى اسيتيل CoA. فبهذه الطريقه انه الديهيدروجينيز ازاله، راح يسوي اختزال، راح يسوي ريدكشن. طبعا الديهيدروجينيز راح نتحدث عن هذا الشيء ان شاء الله بالمحاضرة القادمة، انه اكو انزيمات تفعل لي يعني تكون تفعل التفاعل واحد، تفاعل بالاتجاه الامامي فقط، ويعني تفاعل تام غير الانعكاسي، واكو لا انزيمات تفعل لي الاتجاهين. فالديهيدروجينيز اكو ديهيدروجينيز انزيم تفعل لي التفاعل الامامي فقط، مثل البايروفيت ديهيدروجينيز.
البيروفيت ديهيدروجينيز راح يفعل لي فقط يحول البيروفيت الى اسيد قائي، بينما اكو لاكتيت ديهيدروجينيز راح يحول لي اللاكتيت الى بيروفيت، وممكن يحول لي البيروفيت الى لاكتيت، يعني ممكن يمشي بالعكس. فهاي كل الفكرة، يعني هاي راح ارجع اتحدث عنها ان شاء الله بالمحاضرة الجاية. Oxidase. الأكسيديز oxygen is acceptor but oxygen atoms are not incorporated into substrate، يعني ما راح تشارك بالسبستريت، ما راح تكون يعني ما راح تدخل مع السبستريت بأي تفاعل. أما الأكسجينيز one or both oxygen atom are incorporated، يعني انه راح يدخلن بالتفاعل، يعني ممكن الأكسجين مجرد يكون acceptor مثلا acceptor مثلا الإلكترون، وممكن لا هو أساسا يدخل بالتفاعل ويكون جزء من التفاعل، فهذا الأكسجينيز راح يدخل، أما الأكسيديز ما راح يدخل بهذا المعنى. هنا